سلام سلام، تحبوا les voyages وعندكم budget باش تروحوا؟ تبعوني حتى الاخر. اليوم راح نديكم معايا la Malaisie، نعطيكم ملخص شحال تدوا معاكم دراهم، واش بلايص تفيزيتوهم، ونعطيكم même conseil اذا تروحوا وحدكم ولا مع l'agence. كيما راكم تشوفوا هذه البلاصة اللي معروفة بكوالالامبور، تروحوا لها par bus ولا par taxi، وزيد en plus كاين même في الانترنت وين كاين فيها guide، معناتها هذاك ال guide يديك حتى لتماك ويخبرك l'histoire تاع هذه البلاصة. فيها des chutes، des grottes، تصاور بزاف هايلين فماك. وزيد الشيء c'est que اللي عجبتني في كوالالامبور c'est qu'il y a des quartiers شناوه هنوده معمره les centres commerciaux، même في المترو كاينه des centres commerciaux. نكونسيكم برك خرجوا في الليل، وزيد دو معاكم الدولار وماشي l'euro، parce que الدولار طالع، l'euro كنت دو راح تخسروا فيه. زيد aussi l'île اللي تروحوا لها c'est لانغاوي، تروحوا لها par avion après par bateau. والحاجة الهايله فيها c'est que عندها ال pont الفوقا تطلعوا له تيليفيريك، برك شوفوا la météo parce que كي يكون حال مهول يبلعوه. les plages تاعهم هايلين. انا نكونسيكم روحوا وحدكم parce que تتقام لكم moins cher. كي تروحوا مع l'agence حتتقام لكم 28 مليون، راح يدوا بزاف معاكم parce que c'est vrai ال billet غالي، بصح les hôtels والماكله تماك رخيصة. après كاين des places تفيزيتوهم بالدراهم bien sûr، mais تشوفوا قبل ما تروحوا شوفوا في الانترنت، راح تشوفوا كاع les plages شحال هذوك les plages شحال تدخلوا لهم بالدراهم، واش من جوايه تفيزيتوهم. وزيد كاين même des guides فماك sur place. الحاجة اللي عجبتني c'est que شعبها متربي وما يسرقوش. و voilà، ما تنساوش abonnez وبارطاجيو باش دائما يوصلكم جديد.